السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم طلاب الصف السابع؟ اليوم إن شاء الله رح نتناول درس القراءة اللي هو يتعلق بعنوان الطيور. طبعا درس القراءة بيتحدث عن عالم الطيور، يتناول قبيلة الطيور من عدة نواحي. رح يتحدث عن اختلاف هاي الطيور في حجومها، قدراتها وطريقة عيشها، وكيف إنه قدرة الله عز وجل كيف خلق هاي الطيور بطبيعة تناسب طبيعة البيئة اللي تعيش فيها. إنه قدرة الله في خلق هاي الطيور على طبيعة تناسب بتخليها تتكيف مع البيئة التي تعيش فيها. ويختم النص بالحديث عن أسباب هجرة الطيور، شو الأسباب اللي بتخلي الطيور إنها تهاجر من مكان إلى آخر. الآن راح نقرأ الدرس فقرة فقرة، نستخرج المعاني والأفكار والقواعد والقواعد النحوية. خلينا نبلش يا سابع بالقراءة. الطيور. قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. الطيور من أجمل المخلوقات، وأنواعها تقرب من 8000 نوع، تختلف في أشكالها وحجومها وقدراتها وأطوال أعمارها وطريقة عيشها. فمنها ما يطير مثل العصافير والبلابل والحمام، ومنها ما يعجز عن الطيران كالدجاج والنعام والبطريق، ومنها ما يأكل الحبوب والحشرات كاليمام والببغاء، ومنها ما يقتات على اللحوم مثل النسور والصقور. إذا الفقرة الأولى بدأت بقوله تعالى بالآية الكريمة. هاي الآية: ما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه. الدابة معناته كل ما يمشي على الأرض. يا سابع، أي شيء بيمشي على الأرض وأي شيء بيطير ربنا خلقه. الآن ربنا عالم برزقه وعالم بطريقة عيشه. بعدين ختم الآية: ثم إلى ربهم يحشرون. جميعنا مرجعنا إلى مين؟ إلى الله سبحانه وتعالى. الفقرة الأولى تتحدث عن مظاهر الاختلاف بين الطيور. راح نشوف شو هي مظاهر الاختلاف بين الطيور وشو الأشياء اللي تختلف فيها الطيور. الطيور من أجمل المخلوقات. بدأت الفقرة بجملة اللي هي إيش؟ هاي طبعا الجملة راح تكون جاذبة للقارئ. الطيور من أجمل المخلوقات. الكاتب وضح لنا على أن الطيور إيش؟ من أجمل المخلوقات. أنواعها تقرب من 8000 نوع. الآن هاي الطيور أنواعها بتقارب، يعني عددها كبير، بتقارب 8000 نوع. لكن هذه الطيور تختلف في الشكل وفي الحجم وفي القدرات وفي أطوال الأعمار وفي طريقة إيش؟ وفي طريقة العيش. منها ما هو صغير، منها ما هو كبير. تختلف في الشكل، تختلف في القدرة على الطيران أو عدم الطيران، تختلف في عمرها، طول العمر، وطريقة إيش؟ وطريقة العيش. الآن هاي الطيور منها ما يطير، في شيء منها بطير. زي مين اللي بطير؟ زي العصافير والبلابل والحمام. وفي منها ما يعجز عن الطيران. شو يعني يعجز عن الطيران؟ يعني لا يستطيع إيش؟ لا يستطيع الطيران. عمرك شفت دجاجة بتطير؟ لا، الدجاج نوع من أنواع الطيور لكنه إيش؟ لا يطير، كالدجاج والنعام والبطريق. الآن هاي الطيور منها تختلف في طريقة الغذاء. احنا قلنا منها ما يطير ومنها ما لا يطير، ما لا يعجز عن الطيران. ومنها ما إيش؟ نوع الغذاء، منها اللي بتأكل الحبوب والحشرات، ومنها ما يأكل الحبوب والحشرات كاليمام والببغاء، ومنها ما يقتات على اللحوم. يقتات يعني يتغذى على اللحوم. زي مين يا سابع؟ زي النسور وزي مين؟ وزي الصقور. إذا الفقرة الأولى تناولت لنا مظاهر الاختلاف بين الطيور. إنه الطيور من أجمل المخلوقات، أنواعها تقرب 8000 نوع، لكن هاي الطيور تختلف في الشكل وفي الحجم وفي قدراتها. شو يعني قدراتها؟ معنى قدراتها يا سابع يعني إمكانياتها. قدراتها في معنى إيش؟ إمكاناتها. الآن هاي الطيور بتختلف في أطوال أعمارها. الآن منها ما يطير،
احنا قلنا هاي الطيور منها ما يطير زي العصافير والبلابل والحمام، منها ما يعجز عن الطيران. شو يعني يعجز عن الطيران؟ يعني لا يستطيع ايش؟ الطيران. يعجز بمعنى لا يستطيع. لا يستطيع ايش يسابع؟ لا يستطيع الطيران. زي مين؟ زي الدجاج، النعام، البطريق. الآن هاي الطيور منها ما يأكل الحشرات والحبوب، منها اللي بتغذى على الحشرات والحبوب. زي مين؟ زي اليمام والببغاء. اليمام نوع من أنواع الحمام البري، مفردها يمامة. ومنها ما يقتات على اللحوم. معنى يقتات يعني يتغذى على اللحوم. يا سابع، معنى يقتات بمعنى ايش؟ بمعنى يتغذى على اللحوم. زي مين طبعا؟ زي النسور والصقور. الآن لو طلبت منك تستخرج لي الفكرة في الفقرة الأولى، شو راح تقول لي؟ تحدثت هاي الفكرة عن مظاهر الاختلاف بين الطيور. مظاهر الاختلاف بين مين؟ بين الطيور. هاي في الفكرة ايش يا سابع؟ في الفكرة الأولى مظاهر الاختلاف بين ايش؟ بين الطيور. طيب الآن حكينا، خلينا نكتب لكم على اليمام. اليمام مفردها يمامة، وهو نوع من الحمام البري. وهو نوع من الحمام البري. في كلمة مش مفهوم معناها كمان؟ طيب الآن لو طلبت منك تعرف لي كلمة الطيور، طبعا نلاحظ أن الطيور جاءت في بداية الجملة وهي اسم. إذا شو راح يكون إعرابها يا سابع؟ الطيور راح تكون مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. الطيور من أجمل المخلوقات وأنواعها تقرب من 8000 نوع. الآن نوع شو إعرابها؟ بعد آلاف، خليك يا سابع معي، بعد آلاف دائما نعرب مضاف إليه. آلاف نوع، شو رح نعرب نوعين؟ رح نعربها مضاف إليه، لأنه بعد آلاف دائما شو نعربه؟ نعربه مضاف إليه. إذا نوعين هي مضاف إليه مجرور وعلامة جره تنوين ايش؟ تنوين الكسر. الهاء في أشكالها، حجومها، قدراتها، أطوال أعمارها، عائدة على مين؟ هاي ضمير ولا لا يا سابع؟ أول شيء أشكالها، حجومها إلى آخره. الآن الهاء في أشكالها وحجومها وقدراتها، هاي كلها ايش؟ بنسميها ضمير متصل، لأنها عائد على ايش؟ صح؟ عائد على مين؟ على مين؟ طبعا على الطيور. أشكال وحجوم وقدرات وأطوال الأعمار وطريقة ايش؟ عيشها، جميعها الهاء فيها ضمير متصل عائد على مين؟ على الطيور. طيب شو راح يكون إعرابه؟ راح نشوف بشو اتصل. يلا شو راح يكون إعرابه يا سابع؟ الهاء ضمير متصل عائد. شوف اتصل مع مين؟ مع اسم ولا فعل ولا حرف؟ على الطيور، وراح يكون مبني في محل. اتصل مع مين؟ مع اسماء، صح؟ يعني في محل جر ايش يا سابع؟ مضاف اليه. الضمير لما يتصل مع اسم راح يكون في محل جر ايش؟ في محل جر مضاف اليه. طبعا الواو حرف عطف، وجميعها اسم معطوف مجرور وعلامة جره ايش؟ الكسرة. وحجومها وقدراتها وأطوال أعمارها وطريقة عيشها، شو نعرفها؟ اسم معطوف مجرور وعلامة جره الكسرة. طيب الآن فمنها ما يطير مثل العصافير والبلابل والحمام. طيب الآن العصافير والبلابل والحمام طبعا كلها جموع، صح؟ جموع تكسير. ومنها ما يعجز عن الطيران. لو طلبت منك تحكي لي يعجز، أول شيء شو إعرابها؟
راح تحكي لي فعل مضارع مرفوع. شو علامة رفعه؟ الضمة، صح؟ لأنه لم يسبق بناصب ولا بإيش؟ ولا بجازم. طب لو سألتك يا سابع وحكيت لك الفعل يعجز، هل هو مجرد أم مزيد؟ بنجيب الماضي الثلاثي عجز، بتضل الزيادة الياء، والياء من الحروف المضارعة لا تعتبر من الزيادة، إذا هو إيش؟ هو مجرد. ماشي؟ إذا راح أعتبره إيش؟ راح أعتبره مجرد. كالدجاج والنعام والبطريق. الآن الكاف في كالدجاج، شو راح نحكي عنها؟ الكاف في كالدجاج، هاي الكاف ايش حكينا عنها يا سابع؟ قلنا حرف جر يفيد ايش؟ يفيد التشبيه. إذا الدجاج شو راح نحكي عنها كمان؟ بما انه حرف جر اسم مجرور وعلامة جره ايش؟ الكسرة الظاهرة على آخره. ومنها ما يأكل الحبوب والحشرات. لو طلبت منك تعرف لي والحشرات، الآن الحشرات مفردها الحشرة، إذا هي ايش يا سابع؟ هي جمع مؤنث سالم. طيب بنلاحظ إنه في قبلها حرف عطف، واللي قبل حرف العطف راح نشوف شو مجرور ولا شو. ما يأكل الحبوب لأنه الاسم المعطوف بتبع اللي قبله. الآن الحبوب مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة، إذا راح يكون منصوب. الواو حرف عطف يا سابع. الحشرات راح يكون اسم معطوف منصوب وعلامة نصبه. ركز يا سابع، شو علامة نصبه؟ مش بتقول الفتحة، وعلامة نصبه الكسرة. ليش الكسرة؟ لأنه جمع مؤنث سالم، وجمع المؤنث السالم يرفع بالضمة وينصب ويجر بإيش؟ وينصب ويجر بالكسرة. ومنها ما يقتات على اللحوم مثل النسور والصقور. طبعا على اللحوم هي شبه ايش؟ شبه جملة مكونة من حرف الجر زائد الاسم المجرور. طيب إذا الفكرة الأولى بتتحدث عن مظاهر الاختلاف بين مين؟ بين الطيور. طبعا الهمزة في آلاف هي همزة مد. هاي الهمزة شو؟ السابع هي همزة مد. خلينا نبدأ في الفكرة الثانية. أما قوائم الطيور وسيقانها فتتناسب مع طريقتها في العيش، فالتي تتخذ الأشجار مكانا لها تحتاج إلى سيقان قصيرة وأقدام قوية لتقبض بها على الأغصان، في حين تحتاج الطيور الخواضة كاللقلق ومالك الحزين إلى سيقان طويلة تمكنها من المشي والوقوف في الماء، وتحتاج الكواسر إلى مخالب قوية تمكنها من الإمساك بفرائسها وقتلها. أما الطيور التي تغوص في الماء كالبط والإوز فتحتاج إلى قوائم متصل بها ما يشبه النسيج حتى تساعدها على الغوص. هاي الفقرة يا سابع تتحدث عن ايش؟ عن تناسب قوائم الطيور مع طريقة ايش؟ مع طريقتها في العيش. يعني سبحان الله انه ابداع الخالق انه جعل لكل طير قوائم تتناسب مع طريقة ايش؟ مع طريقة عيشه. معنى قوائم هي الأيدي والأرجل. قوائم أول شيء مفردها ايش يا سابع؟ مفردها قائمة، وهي الأيدي والأرجل. لما أحكي لك قوائم الطيور عن الأيدي والإيش؟ والأرجل، راح نشوف كيف ربنا خلق أيدي وأرجل الطيور بطريقة تتناسب مع طريقتها في إيش؟ في العيش. الآن الطيور اللي بيكون لها مكان الأشجار، اللي مكانها الأشجار، شو راح تكون سيقانها؟ راح تكون سيقانها قصيرة وأقدامها إيش؟ قوية. ليش؟ الطيور اللي بيكون مكانها الأشجار يا سابع ربنا خلق لها سيقان قصيرة وأقدام قوية حتى تتمكن انها تمسك تثبت على ايش؟ على الغصن. إذا كانت سيقانها طويلة طبعا ما راح تثبت على الغصن، صح؟ بما إنه مكانها الأشجار فربنا خلى قوائمها وخلق قوائمها بطريقة تتناسب مع طريقة عيشها. فالطيور اللي بتتخذ الأشجار مكان إلها ربنا جعل لها
سيقان قصيرة وأقدام قوية حتى تتمكن انها تقبض على الأغصان. عشان تقبض على الأغصان يعني تتمسك بمين؟ تتمسك بالأغصان. تقبض تتمسك، معنى تقبض بمعنى تتمسك. طيب الآن الطيور الخواضة، ما معنى الطيور الخواضة يا سابع؟ الطيور الخواضة اللي بتدخل وتمشي في الماء. هاي الطيور اللي بتدخل وبتمشي في الماء ربنا خلق لها ايش؟ سيقان ايش؟ طويلة، لأنه لو كانت سيقانها قصيرة راح تغوص وتفوت داخل ايش؟ داخل الماء. هاي الطيور زي اللقلق ومالك الحزين. اللقلق ومالك الحزين هاي بتقدر انها تدخل وتمشي وين؟ في الماء. ليش؟ لأنه ربنا خلق لها سيقان وأقدام تتناسب مع طريقتها في العيش، جعل سيقانها ايش؟ طويلة حتى تتمكن من المشي والوقوف في الماء، لأنه لو سيقانها كانت قصيرة راح تغوص في داخل ايش؟ الماء، ماشي؟ الكواسر، معنى الكواسر اللي هي ايش؟ الكواسر مفردها كاسر وهو ايش؟ بتغذى على اللحوم. يا سابع الكواسر مفردها كاسر ما تتغذى على اللحوم، هي التي تتغذى على ايش؟ على اللحوم. الآن هاي الكواسر اللي بتتغذى على اللحوم ربنا جعل لها مخالب قوية. المخالب اللي هي ايش؟ الأظافر. ليش جعل لها أظافر؟ حتى تتمكن من الإمساك بالفريسة. لو ما كانت مخالبها قوية ما راح تتمكن من تثبت الفريسة وتمسكها، فربنا سبحان الله جعل لها مخالب تتناسب مع طريقتها في العيش، فجعل مخالبها قوية حتى تتمكن من الإمساك بايش؟ بفرائسها وقتلها. الآن الطيور اللي بتغوص في الماء، اللي بتفوت في الماء زي مين؟ زي البط والأوز. هاي ربنا جعل لها قوائم تشبه النسيج. النسيج بيمتص الماء عشان إذا غاصت في الماء ما تغرق، فجعل لها قوائم متصل بها ما يشبه النسيج حتى تساعدها على ايش؟ حتى تساعدها على الغوص. إذا الفقرة الثانية يا تامن تتحدث عن تناسب قوائم الطيور، معنى قوائم الأيدي والأرجل. تناسب قوائم الطيور مع طريقتها وين؟ في العيش. ربنا خلق لكل طير قوائم تناسب طريقته في العيش. الآن الطيور اللي بيكون مكانها الأشجار ربنا جعل لها ايش؟ سيقان قصيرة وأقدام قوية حتى تتثبت على الغصن. بالنسبة للطيور الخواضة اللي هي التي تدخل في الماء وتمشي فيه ربنا جعل سيقانها طويلة حتى تتمكن من ايش؟ من المشي في الماء، لأنه لو كانت سيقانها قصيرة حتغوص في داخل ايش؟ في داخل الماء زي اللقلق ومالك الحزين. بالنسبة للكواسر اللي هي بتتغذى على اللحوم ربنا خلق لها مخالب، جعل لها مخالب قوية عشان تتمكن انها تمسك بالفريسة. بالنسبة للطيور اللي بتغوص في داخل الماء زي البط والأوز جعل قوائم متصل بها ما يشبه النسيج. هذا النسيج بيعمل على امتصاص الماء حتى تساعدها على الغوص في داخل ايش؟ في داخل الماء. إذا الفكرة الثانية اللي راح نحطها يا سابع تناسب قوائم الطيور مع طريقتها في العيش. قوائم الطيور مع طريقتها في العيش. هاي بالنسبة للفكرة ايش؟ الفكرة الثانية. الطيور الخواضة، معنى الخواضة التي تدخل في الماء وتمشي فيه. تدخل في الماء وتمشي ايش؟ وتمشي فيه. في كمان كلمة شوفوا معناها. طيب الآن يا تامن التي تتخذ الأشجار مكانا لها. الآن الهاء في لها، طبعا ضمير متصل عائد على مين؟ على الطيور. طب شو راح يكون إعرابها؟
ضمير متصل مبني في محل جر بحرف ايش؟ بحرف الجر. فتحتاج إلى سيقان قصيرة وأقدام قوية. الآن لو طلبت منك تعرف لي قصيرة وقوية، شو رح تعرفها؟ شو صفة السيقان والأقدام؟ وصفت، صح، وصفت الاسم اللي قبليها وتبعت الاسم اللي قبليها في الإعراب. إلى حرف جر وسيقان اسم مجرور، طبعا راح يكون النعت هون مجرور لأنه بيتبع قبلي، وأقدام الواو حرف عطف، وأقدام الاسم معطوف. إذا قصيرة وقوية راح تكون نعت مجرور وعلامة جره تنوين الكسر. تحتاج الطيور الخواضة. الآن أنا لما أحكي لك يا سابع الطيور الخواضة، الخواضة وصفت الطيور، صح؟ إذا بما أن الطيور فاعل مرفوع معناته راح يكون النعت عندي مرفوع، صح؟ إذا الخواضة نعت مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على إيش؟ على آخره. طبعا قلنا الكاف لما تتصل مع الاسم راح اعتبرها حرف جر واللي بعديها اسم ايش؟ اسم مجرور. الى سيقان طويله، نفس الشيء طويله وصفت الاسم اللي قبلها، تمكنها من المشي والوقوف في الماء. وتحتاج الكواسر الى مخالب قويه تمكنها من الامساك بفرائسها وقتلها. اما الطيور التي تغوص في الماء، التي اسم ايش؟ اسم موصول، راح يكون معرفه مش نكره لان الاسماء الموصوله تندرج تحت ايش؟ تحت المعارف. التي اسم موصول هو يسابع رح يكون ايش؟ معرفة مش نكرة. حتى تساعدها على الغوص. لو طلب منك تعرف لي حتى تساعدها، شو رح تعرف لي اياها؟ لو طلبت منك يا سابع تعرف لي حتى تساعدها، شو راح تعرف لي اياها؟ يلا. راح تقول لي ايش؟ حتى حرف نصب، حرف نصب، ماشي. وتساعدها، تساعد فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. عندي هون هاء اتصل مع الفعل، حكينا لكم يا تامر لما الهاء تتصل مع الفعل دائما راح تكون من ضمائر النصب. إذا الهاء راح تكون ضمير متصل مبني في محل نصب ايش؟ في محل نصب مفعول به. مبني في محل نصب مفعول به. طيب لو سألتك تساعدها هل هو لازم أم متعدي؟ بما إنه الفعل معه هاء والهاء مفعول به معناته راح أعتبره ايش؟ راح أعتبره متعدي. الآن المطلوب منك استخرج لي كمان فعل مضارع منصوب من هاي الفقرة يا سابع. المطلوب منك تستخرج لي فعل مضارع منصوب زي أنا استخرجته من هاي ايش؟ من هاي الفقرة غير تساعدها. طيب الآن راح ننتقل للفقرة اللي بعديها، خلينا نقرأ مع بعض. والريش لدى الطيور كالشعر لدى الإنسان، يحتاج إلى عناية ورعاية، وحتى يحفظ الطائر ريشه من الحشرات والأوساخ التي قد تعلق به فإنه ينظفه عدة مرات في اليوم الواحد بالاستحمام بالماء أو التدحرج فوق التراب ثم يرتبه بالمنقار. الآن هذه الفقرة تتحدث عن تنظيف، طريقة تنظيف الريش وترتيبه لدى مين؟ لدى الطيور. الآن الريش عند الطيور زي الشعر عند مين؟ عند الإنسان.
الآن أنت يا سابع شعرك بتهتم فيه وبتنظفه صح وبترتبه، نفس الشيء الريش عند الطيور. الآن رح نشوف كيف الطير بنظف ريشه وبرتبه. والريش لدى الطيور كالشعر لدى الإنسان يحتاج إلى عناية ورعاية حتى يحفظ الطائر ريشه من الحشرات والأوساخ التي قد تعلق به، فإنه ينظفه بنظفه عدة مرات في اليوم الواحد. كيف طريقة التنظيف؟ إما بيستحم بالماء بالاستحمام بالماء، أو إنه بيجي إيش؟ بتدحرج فوق التراب. شو يعني التدحرج فوق التراب؟ يعني بتقلب وين؟ فوق مين؟ فوق التراب حتى ينظف إيش؟ ينظف ريشه. الآن يا سابع بعد ما يتقلب على التراب شو بيجي بيعمل؟ بيرتب ريشه بإيش؟ بالمنقار. إذا هاي الفكرة بتتحدث عن إيش؟ تنظيف الريش لدى إيش؟ طريقة تنظيف الريش لدى الطيور. طريقة تنظيف الريش لدى الطيور. هاي الفكرة الثالثة. كيف ننظف طبعا الريش عند الطيور زي الشعر لدى الإنسان؟ بنظفه عدة مرات في اليوم الواحد. الآن طريقة التنظيف يا سابع إما بيستحم بالماء أو بتدحرج فوق التراب، يعني بتقلب فوق التراب. الآن بعد ما يتقلب بيجي بيرتب ريشه عن طريق إيش؟ عن طريق المنقار. معنى التدحرج التقلب. التقلب. الآن شو بنعرف الطيور والإنسان؟ لدى الطيور ولدى الإنسان بدي إياك تعرف يا سابع إنه بعد لدى دائما رح نعربه مضاف إليه. إذا حكينا بعد آلاف يعرب مضاف إليه، وبعد لدى شو رح نعربه كمان؟ رح نعربه مضاف إليه. يعني الطيوري والإنساني رح نعربها إيش؟ مضاف إليه مجرور وعلامة جره إيش؟ الكسرة. إذا ما بعد لدى شو راح يكون؟ زي الطيور مضاف إليه مجرور وعلامة جره إيش؟ الكسرة. نحتاج إلى عناية ورعاية. ورعاية الواو حرف عطف، ورعاية طبعا اسم المعطوف بتبع اللي قبليه، اللي قبل الواو مجرور، إذا هو اسم معطوف مجرور وعلامة جره تنوين الكسر. وحتى يحفظ الطائر ريشه من الحشرات والأوساخ. يحفظ الطائر ريشه. شو إعراب ريشه؟ الآن يحفظ فعل مضارع منصوب على نصب الفتحة، الطائر فاعل، حفظ الطائر وقع على مين؟ على ريشه. إذا ريشه ريشة مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. طبعا الهاء نلاحظ انها اتصلت مع مين يا سابع؟ مع اسم.